مساء الخير يا احلى متابعين. النهارده الفيديو مخصوص لاي حد زهق من الدايت. اي حد بيقول انا باكل قليل ومع ذلك مش بخس. يا ترى ايه السبب؟ انا النهارده هقولك على كل الاخطاء اللي بتبوظ الحرق من غير ما نحس، وهنتكلم كاننا اصحاب بنتكلم بصراحه عن الدايت والحياه والاكل. بصي يا ستي، جسم الانسان مش آلة بسيطة، جسمك ذكي جدا. لما تقللي اكلك قوي مش بيفرح، بالعكس بيخاف، بيقولك لا ده واضح انها داخلة مجاعة، فانا لازم اوفر طاقة واقلل الحرق عشان اعيش اطول. وده اول سبب بيخلي الناس ما تخسش رغم ان اكلك قليل. السر مش في الكمية، السر في ازاي جسمك بيتعامل مع الأكل. يعني ممكن تاكلي 1200 سعر حراري فيخسسك، وممكن تاكلي نفس الرقم ووزنك يثبت، وده كله حسب نومك والمية والتوتر والحركة. عارفة ايه اللي بيحصل لما تقللي أكلك جامد؟ العضلات بتبدأ تقل، وده معناه ان الحرق اليومي بيقل كمان. يعني جسمك بيستهلك طاقة أقل فوزنك بيثبت، حتى لو بتاكلي تفاحة طول اليوم. يبقى أول نصيحة معانا النهاردة، ما تقلليش أكلك زيادة عن اللزوم. خلي أكلك متوازن وفيه بروتين ودهون مفيدة وخضار. الحرمان مش دايت، الحرمان بيوقف الجسم مش بيخسسه. نيجي بقى لأنواع الأكل الغلط اللي بتوقف الحرق. تعالي نشوف بقى نوع الأكل اللي ممكن يبوظ الدايت تماما. في ناس بتقولك أنا باكل توست بس وعلبة زبادي لايت يعني أكيد هخس. لا، ده توست أبيض وسكر في الزبادي، يعني أنسولين مرتفع. الأنسولين يا جماعة هو المفتاح اللي بيمنع الجسم يحرق الدهون. كل ما يطلع في الدم الحرق بيقف. يعني لو حتى أكلك قليل، طول ما الأنسولين عالي مفيش دهون بتتحرق. الحل بسيط جدا، خلي أكلك معتمد على بروتينات زي البيض والتونة والفول وخضار كتير ومية، وابعدي عن النشويات السريعة زي العيش الأبيض والمكرونة الجاهزة. الناس اللي بتاكل نشويات كتير جسمهم بيبقى عامل زي بطارية الشحن، كل ما السكر يعلى وينزل الطاقة بتخلص بسرعة، فتلاقي نفسك جعانة كل شوية، وده بيخلي الدايت فاشل من الأساس. نيجي بقى لأهمية المية والمشروبات. بصراحة 90% من الدايت عندهم واقف، هما ناس مش بيشربوا مية. المية مش رفاهية، دي الأساس اللي بيخلي الجسم يشتغل. كل خلية في جسمك محتاجة مية عشان تحرقي دهون، ولما بتقل المية الجسم بيخزن سوائل ووزنك مش بينزل، فبتفتكري انك مش بتحرقي لكن جسمك بيخزن مية. اشربي كوباية مية كل ساعة، ولو حطيتي فيها شريحة ليمون او خيار هتتشجعي نفسك اكتر. كمان المية بتخلي الكبد بيشتغل بكفاءة، والكبد هو اللي بيكسر الدهون. لو الكبد تعبان من قلة المية الحرق هيقف. فممكن تكوني عاملة دايت صح ونومك كويس، بس عشان بتشربي نص لتر مية بس في اليوم جسمك رافض يخس. اشربي يا ستي مية زي ما بتشربي نسكافيه. انا عارفة اننا كلنا بنسهر كتير، بس النوم القليل بيبوظ الدايت اكتر من الاكل نفسه. الهرمونات اللي بتحرق بتشتغل وقت النوم العميق. ولو نومك بايظ فالهرمونات دي بتبوظ، فبتصحي جعانة، مخك يزن عليكي تاكلي. والحل نامي من 7 ل8 ساعات في مكان ضلمة، وابعدي عن الموبايل قبل النوم بساعة. هتشوف فرق رهيب في الوزن والطاقة. ولو عندك ضغط نفسي جربي تمارين التنفس أو المشي بالليل. أوقات الجسم مش محتاج أكتر من راحة نفسية بسيطة عشان يرجع يخس. نيجي بقى للعادات اليومية اللي بتبوظ الحرق من غير ما نحس. في حاجات صغيرة بنعملها كل يوم بتوقف الحرق من غير ما ناخد بالنا، زي انك تفضلي قاعدة طول اليوم، او تاكلي وانتي واقفة، او تشربي نسكافيه 5 مرات في اليوم بسكر. كل كوباية فيها معلقة سكر بتوقف الحرق 3 أو 4 ساعات. تخيلي يعني جسمك مش بيشتغل طول الوقت ده. غيري الحاجات دي واحدة واحدة. امشي شوية كل ساعة حتى لو جوه البيت. اشربي المية على مدار اليوم، ولما تشربي القهوة خليها من غير سكر او بنقطة لبن خفيف. نيجي بقى للبروتين. ناس كتير فاكرة ان البروتين ده للرجالة بس او للناس اللي بتروح جيم، بس الحقيقة ان البروتين هو اللي بيخلي جسمك يحرق حتى وانتي قاعدة. من غيره جسمك بياكل العضلات بدل الدهون. يعني لو جسمك عنده 30% عضلات وبدأ يفقدهم بسبب قلة البروتين، الحرق هيقل كأنك طفيتي نص النار اللي كانت مولعة في الفرن. كل وجبة لازم فيها بروتين: بيض وجبنة قريش وتونة وصدر فراخ، فول، واللي متاح عندك. ما تنسيش الخضار، لأن الألياف فيها بتساعد الهضم وبتسود الشبع.
نيجي بقى للتوتر النفسي والضغط اليومي. الدايت مش اكل بس، الحالة النفسية بتفرق جدا. لو مضغوطة او متوترة جسمك بيطلع هرمون اسمه كورتيزول، وده بيخلي الجسم يخزن دهون في البطن بالذات. يعني ممكن تبقي ملتزمة في الاكل 100%، لكن طول الوقت متوترة او مش نايمة كفاية، فتصحي تلاقي نفسك زايدة في الوزن. والحل اعملي حاجات تريحك، امشي ربع ساعة، اتفرجي على حاجة تضحكك، صلي او اكتبي مشاعرك في ورقة. كل ده بيهدي الجسم، ولما الجسم يهدى الحرق بيشتغل. نيجي بقى للغدة الدرقية والمشاكل الصحية. في ناس كتير مش بتخس مش عشان غلطوا في الدايت، لكن عشان عندهم مشكلة صحية مش واخدين بالهم منها، زي خمول الغدة الدرقية أو مقاومة الأنسولين. الغدة الدرقية لو مش شغالة كويس الجسم يبطئ الحرق جدا مهما أكلتي صح، والأنسولين لما يعلى طول الوقت يمنع الجسم يحرق الدهون. الحل انك تعملي تحليل بسيط غدة وسكر فيتامين د، لو في خلل بسيط بيتعالج وساعتها جسمك هيبدأ يخس تاني طبيعي جدا. نيجي بقى للأكل المتكرر من غير جوع. في ناس متعودة تاكل كل ساعتين حتى لو مش جعانة، وده بيخلي الجسم مش يعرف يحرق الدهون اللي عنده لأنه طول الوقت بيستقبل أكل جديد. الحل لما تحسي بجوع حقيقي مش جوع ملل، جربي تشغلي نفسك بحاجة وقت الملل زي القراية، مكالمة، أو حتى تمشية خفيفة. من الأخطاء اللي الناس كتير بتعملها إنها تاكل نفس الأكل كل يوم. جسمك ذكي وبيتعود بسرعة، فلازم كل فترة تغيري النظام عشان الحرق ما يثبتش. غيري نوع البروتين، غيري شكل الوجبات، بدلي بين الفول والبيض والتونة، وغيري الفاكهة بين يوم والتاني. التنوع يعني استمرار في الحرق. نيجي بقى اليوم الفري. اليوم الفري مش معناه نفتحها على البحري. ناس بتقعد طول الأسبوع ملتزمة ويوم الفري ياكلوا ضعف اللي خسوه في الأسبوع كله. خلي يوم الفري وجبة واحدة مش يوم كامل، واختاريها أكلة اللي نفسك فيها فعلا، مش بس عشان يوم الفري. وافتكر إن هدفنا نعيش بصحة مش حرمان. في النهاية الدايت مش سباق، هو رحلة مع نفسك وجسمك. اللي هيفرق مش أسبوع ولا شهر، اللي هيفرق إنك تكملي بهدوء وتتعاملي مع أخطائك. اقبلي جسمك في كل مرحلة، اعملي اللي تقدري عليه، ومش لازم المثالية، المهم الاستمرار. واكتبيلي في الكومنتات ايه أكتر غلطة كنتي بتعمليها من اللي احنا قلناه. ولو الفيديو عجبك ما تنسيش اللايك والشير عشان يوصل لناس تانية محتاجة تسمعه. واستنوا الفيديوهات الجاية. سلام.